زين ليش ما السؤال طيب. الاول موسيقى، انا جاهز. انا استاذن، ورايا باكر سفر وروح اجيب ملابسي. في بث بينفتح عليك. والله شوف شوف، بس شوف، بس اسمع اسمع. ابو شاهين، ما وصيك ها. بس شوف شوف شوف، والله بس شوف شوف. دق علي انت قبل لا توصل. اذا انا طلعت يا أنا ابو بداية شاهين قلت لهم تروح تفتح الساعة بثوث 3. علي. 3 يا ابو شوية شاهين اروح أجيب وين ملابسي. العدالة يا ابو شاهين؟ تتكلم عن عمار، العداله. انت تجبرني اسولف السالفة ما ابو شاهين، اول ما فتحت ال live، اول ما فتحت ال live قلت لهم ما اريد اسولف. اصبر، اول ما فتحت ال live قلت لهم عندي ملابسي عند الخياط، اروح اجيبها باكر، مسافر للاردن. والله احكي لك صراحه، يعني لا تزعل، على مود تكون قدام. لا، اني صادق ابو شاهين، ترى اني ما عندي لف ودوران. لا عاد انا والله كاذب. أني هيك. يعني انا كاذب معناته؟ لا، حشاك. لا، حشاك. حشاك ابو شاهين. بس اني لما.